يوجد أشخاص ذهبوا رحلة طويلة جدا، وحاليا حيروحوا على قرية الأرانب وهلا حينزلوا. خلينا أعرفكم شوي عن الشخصيات اللي راحوا وغمروا بهالرحلات الطويلة كتير. لك اسمها حلا، وهي هي أخت حلا اسمها علا، والأميرة ريبانزل، هاد اسمه محمد، وهاد أحمد اسمه محمود. يلا تعالوا يا جماعة كلياتكم مشان نروح ونغامر. استنى شوي، يعني يكون هذا المكان أكتر مكان حلو رحنا عليه. صراحة ما رحت معكم، أول مرة يعني بروح معك، ما بعرف الأماكن رحتوا عليها، حتى أنا كمان. أهلين أهلين، مين أنت؟ نحن أشخاص يعني، بس اجينا هون عشان نشوف الأجواء. مسموح الدخول؟ okay مسموح الدخول عادي. yes مسموح الدخول، تعال ندخل. yes الحمد لله. اوه هنيك نقدر ندخل نستمتع. دودة، يا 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 عادي لا تخافي، الدودة شي كتير طبيعي، والعصافير كتير بيحبوها بيجوا ياكلوها. اوه شكلها كتير cute هالدودة. خذي يا حلوين كلوا. wow في عنب، فاكهتي المفضلة، بصير ناكل شوي؟ ايوه بصير، شكرا. عفوا، نحن قريتنا كتير سحرية، حتى ما تاخذوا اي فاكهة رح ترجع ثاني مرة. بعد انت. okay. شوفوا، شفتوا؟ عن جد قريتكم كتير سحرية وشي حلو. حبيت كثير هالقرية، كتير حلوة، أجواء ممتعة. قلت لكم بس انتوا ما بتصدقوا. تمام ماشي يلا. انتبهوا توقعوا بالمي تتوسخ ثيابنا. اشرحوا لنا نجيب فاكهة ونحطها هيك هيك. ما فهمت. okay خلينا نجرب، مين راح يجرب؟ انا راح اجرب. okay يلا جرب احمد. حط فاكهة، شو بده يصير بعدين؟ شو هاد؟ كيف؟ شو مش استخدمه؟ ليك شو طلع لنا؟ شي مثل كأنه عصير. يا شوفوا ما cute الأطفال نايمين، فرجيني. يا cute. ليكو. وي wow وي حلو كتير ممتع عن جد. بقدر اشيلهم؟ oh my God ما cute. اوه انتبهوا توقعون. انا بدي اشيل واحد. كتير cute، ما بقدر اتحمل لطافتهم كتير. خلوهم يناموا هلا، ما بدنا نزعجهم. نرسم؟ انا فهمت شو هاي، شو؟ ليكو حقدر نلون. هلا فهمت معنى هدول الالوانات. شوفوا حلوان الشمس الصفرا. wow لك عم ياكلوا ماكيتهم. يا الله ما بقدر اتحمل، cute. oh my God. مين رح يسبح؟ ريبانزل. ما بدي ما وسخ ثيابي. احمد اكيد رح اسبح. okay وي محمود رح تسبح؟ ايه اكيد ماشي. علا اكيد. تمام ماشي روح اسبحي. وين حلا؟ حلا؟ ما كانت معنا من البداية. حلا اختفت اختنا. تمزح ضاعت؟ لا ضاعت اختنا، لازم نلاقيها. صح. شو رح نعمل هلا؟ اختن اختفت، لازم نعمل جزء تاني ونشوف اذا حلقوها او لا. مع السلامة، bye.